اندلاع حريق كبير في مرفأ بيروت. لا يا عطرة، يا عطرة البناية يا عطرة. انفجار انفجار. كيف يا I'm good, I'm good. What is it? ايه منيح. هون هون. نتمنى أن يكون هذا الرواية يعني قصة عنبر، بس ولكن خلينا ناخذ بعين الاعتبار قوة الانفجار يعني ألحقت أضرار بمعظم بيروت. يعني ما بنعرف هذه الحاوية شو نوعية المتفجرات فيها حتى تكاد لم تخلو منطقة من بيروت من الأضرار، منها على سبيل المثال أنا عم حسك هلا من المبنى اللي هي بتستقر فيها المقررات التلفزيونية لأداء السرايا الحكومي وسط بيروت. كل زجاج هذا المبنى قد انهار. هناك العديد من الأشخاص الذين ينزفون بسبب الشظايا الزجاج اللي أصابوا، الحمد لله ما في ضحايا، بس هناك إصابات يعني بالعشرات. نحن عم نتحدث هلا بوسط بيروت، يعني اذا كان عصف هذا الانفجار وقوه هذا الانفجار الحقت اثار بوسط بيروت، يعني الحقيقه نحن نترقب، يعني ما بدنا نستقبل الامور قبل ان ياتي الخبر اليقين. بس من النوع انا حتى يعني حتى بكل تواضع اقول لك الانفجار اللي حصل في العام 2005 وادى لاستشهاد الرئيس رفيق الحريري هز كل بيروت، ولكن لم يوقع هذه الاضرار اللي نحن نحكيها اليوم.
الموضوع يعني فعلا يجب التأمل من قبل إطلاق الأحكام. طيب. إلا بهذه اللحظة كلها أنباء لا يوصل إليه. يا جماعة ما بعرف في فجر في عنا، ما بعرف بالداون تاون الظاهر أو شيء. ليكوا شو صار، كسرت الدنيا تحت. الله ستر والله. أنا عندي شوفي شو صار حتى. تخلوا عني. الله ستر. شباب هيدا انا تحت هون، ما في بناية فوق الثاني، ما في بناية فوق الثاني. الله يعين العالم. هيدا البور، هيدا البور الله بيعرف كم قتيل فيه، الله بيعرف كم قتيل فيه. ليك هذا صاروخ. لك القتلة بالارض، فرجيكم القتلة بعد ما حدا قرر عليكم. طب انتبه السيارة. 1 2 3. يا حرام، انا لله وانا اليه راجعون. هون في واحد كمان، هون هذا واحد كمان. شباب انتبهوا، في شعب ينفجر.